السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس الصف الاول اعدادي. في درسنا النهارده بنتكلم عن النيجاتيف انتجر باورز. كنا اتكلمنا في الدرس اللي فات على النون نيجاتيف انتجر باورز وقلنا ان النون نيجاتيف دول اللي هم بيكون البوزيتيف والزيرو. نفس الكلام اللي قلناه عن النون نيجاتيف هو نفس الكلام اللي بنقوله عن النيجاتيف انتجر باورز، بس الفرق انا هتكلم النهارده بالتفصيل اكتر عن النيجاتيف باورز. فلو انا كان عندي هنا a to the power n، لو انا عاوز احول البوزيتيف باور للنيجاتيف كل اللي انا بعمله بغير مكانه. يعني ايه؟ يعني بقلبه. لو كان في النيميريتور بيتكتب في الدينومينيتور، ولو كان في الدينومينيتور بيتكتب في النيميريتور. فانا عندي هنا a to the power n equals 1 over a to the power negative n. يعني لو كان عندي هنا 2 to the power 3 هياها 1 over 2 to the power negative 3. طب معنى كده لو انا كان عندي هنا 2 to the power negative 3 اللي هي هتبقى equals 1 over 2 to the power 3. يعني لو كان positive فوق بينزل تحت negative، ولو كان negative فوق بينزل لتحت positive. النيجاتيف لما بيكون تحت بطلعه فوق، ولما بيكون فوق بنزله تحت. السمبلست فورم لازم الباور عندي يكون positive، ما ينفعش يكون negative. لو انا كان عندي هنا a to the power n times a to the power negative n equals 1. اي حاجة عندي هنا times النيجاتيف لها بيكون equals 1. يعني ايه؟ يعني لو كان عندي هنا 2 to the power 5 times 2 to the power negative 5 هتبقى equals 1. ايوه برضو جت منين؟ مش احنا اتفقنا لو البيز equal البيز بعمل adding للباور؟ فانا عندي هنا بقول 2 to the power 5 plus negative 5 اللي هي 0. طب ما انا عارف ان 2 to the power 0 equals 1. دي الفكرة اللي انا حليت بيها عندي. طب لو عندي هنا a over b to the power negative n اوتوماتيك اقلب اللي جوه البراكت عشان تخلي الباور بوزيتيف. فيبقى لو انا عندي هنا 2 over 3 all to the power negative 4 هتبقى equals 3 over 2 to the power 4. لو كان عندي الباور نيجاتيف نقلب الفراكشن يدينا عندنا هنا positive power. فيجي عندنا السؤال يقول لنا find each of the following in the simplest form. عندي 3 times 5 to the power negative 1. اوتوماتيك عندي هنا ان 3 times 5 to the power negative 1 دي اللي هي 1 over 5، لان عندي هنا ال 5 بالنيجاتيف بنزلها في الدينومينيتور، فهتبقى equal 3 times 1 over 5 اللي هي 3 over 5. تاني عندي 3 over 7 to the power negative 1، بقول له equal. بكتب ال 3 زي ما هي times. طالما انا عندي 7 to the power negative وكانت في الدينومينيتور بنطلعها في النيميريتور، هتبقى 3 times 7 to the power 1 اللي هي equal 3 times 7. 3 times 7 equals 21. تاني question number 3. 7 to the power 2 over 7 to the power negative 2 all to the power 0. أي حاجة to the power 0 automatic equals 1. أي حاجة to the power 0 automatic equals 1. 2 to the power 4 times 2 to the power negative 2. البيز equal البيز يبقى أنا بعمل adding للباور، بكتب البيز زي ما هي 4 plus negative 2 equals 2. 5 to the power negative 2 over 5 to the power negative 3. طالما في الديفيجن بعمل subtract للباور، بس دايما حاول تبص هو الكبير مكتوب فوق ولا تحت. فانا عندي هنا النيجاتيف 2 اكبر من النيجاتيف 3، يبقى انا بكتب ال 5 زي ما هي واعمل subtract للباور. نيجاتيف 2 minus نيجاتيف 3 اللي هي هتكون equals 1. يا ريت نستخدم الكالكوليتر في الموضوع ده. نيجاتيف 2 minus نيجاتيف 3 واقول له equal. طالما نيجاتيف 2 minus نيجاتيف هتكون بلس 3. نيجاتيف 2 بلس 3 equals 1. دي الفكرة عندي اللي أنا حليت بيها. لو أنت مش عارف تحلها كده تقدر تستخدم الكالكوليتر عشان تقول نيجاتيف 2 minus نيجاتيف 3. 3 to the power 2 to the power negative 2. اتفقنا الباور اوف ذا باور يبقى أنا بعمل مالتيبليكيشن. بقول له هنا 3 to the power negative 4. طب ما أنا السمبلست فورم ما ينفعش يكون باور نيجاتيف، فيبقى أنا عندي هنا بكتبها 1 over 3 to the power 4. لو كان مكتوب عندي فوق بالنيجاتيف بننزله تحت في البوزيتيف، ولو كان تحت نيجاتيف بطلعه فوق بالبوزيتيف. Question number 7. 6 to the power negative 3 times 6 to the power 5 over 6 to the power 2. عندي هنا البيز كلها are equal، ففي المultiplication هنعمل adding للباور، وفي الديفيجن هنعمل subtracting للباور. بكتب ال 6 زي ما هي. negative 3 plus 5 بعمل adding للباور، بعد كده minus 2 هتبقى equal. ادي 6. negative 3 plus 5 equals 2 minus 2 equals 0. ما انا عارف 6 to the power 0 دي اللي هي equals 1. تاني question number 8 بيقول لي 5 to the power 3 times 5 to the power negative 2 over 5 power negative 1 times 5 to the power 4 all to the power negative 2. بقول له ايه؟ عندي ال 5 كله 5 فبكتب ال 5 زي ما هي. في المultiplication بعمل adding للباور، في الديفيجن بعمل subtracting للباور. يبقى انا عندي هنا 3 plus negative 2. 3 plus negative 2 equals 1.
minus negative 1 minus negative 1 اللي هي بقت plus 1 minus 4. كل الكلام ده كله to the power negative 2 واقول له equal. طيب انا عندي هنا بكتب ال 5 زي ما هي 1 plus 1 equals 2 minus 4 equal negative 2 يبقى negative 2 to the power negative 2 اللي هي هتكون عندي هنا 5 to the power 4 لأن negative 2 times negative 2 equals power 4 يبقى أنا عندي 5 power 4 equals 625. تاني 7 power 3 power 2 times 7 power negative 2 power 2 يبقى أنا بقول له equals أدي 7 3 times 2 equals 6 times negative 2 times 2 equal negative 4 يبقى 7 to the power negative 4. البيز equal البيز بكتب البيز زي ما هي اللي هي 7 واعمل adding الباور 6 and negative 4 equals 2. 7 to the power 2 equals 49. 3 over 5 to the power negative 3 divided by 4 over 5 to the power negative 3. طب ما أنا عندي هنا الباور زي الباور نقدر نجمعهم مع بعض فكأني بقول لك هنا 3 over 5 divided by 4 over 5 all to the power negative 3. طب تعالى نحل. يبقى أنا عندي هنا الفراكشن الأولاني 3 over 5 بتتكتب زي ما هي times 5 over 4 all to the power negative 3. كنسل ال 5 مع ال 5 فبقت equals 3 over 4 all to the power negative 3. طالما عندي هنا بالنيجاتيف يبقى بقلب الفراكشن يعني معنى كده هتكون 4 over 3 all to the power 3. تاني question number 11 5 to the power negative 3 اللي هي equals 1 over 5 to the power 3. 5 to the power 3 دي اللي هي 1 over 125. تاني 3 over 7 to the power negative 2 بكتب 7 over 3 all to the power 2. طالما أنا عندي هنا الباور نيجاتيف بنقلب الفراكشن فيبقى أنا عندي 7 power 2 equals 49. 3 power 2 equals 9. 2 to the power negative 3 to the power 2 عندي power of the power يبقى أنا هعمله multiplying بكتب 2 زي ما هي to the power negative 6. 2 to the power negative 6 اللي هي هتبقى equals 1 over 2 to the power 6. تاني question number 14 2 to the power negative 2 times 2 to the power 6 divided by 2 to the power 3 all to the power negative 3. نعمل simplifying. أنا عندي البيز كلها واحدة بكتب البيز زي ما هي negative 2 plus 6 equals 4 minus 3 equals 1 all to the power negative 3. طب ما كده بقت equals 2 to the power negative 3 اللي هي equal 1 over 2 to the power 3. 1 over 2 to the power 3 اللي هي 1 over 8. x power 5 times x power negative 2 times x power negative 3 بنكتب ال x زي ما هي طالما multiplying بنعمل adding للباور فيبقى 5 and negative 2 equal 3 minus 3 equals 0 x power 0 equals 1 and x لازم تكون not equal to 0 لازم البيز تكون not equal to 0. هي دي فكرة عندي النيجاتيف باور. لو كان عندي الباور عندي نيجاتيف وموجود في النيميريتور بينزل في الدينومينيتور بيكون بوزيتيف والعكس لو كان موجود في الدينومينيتور بطلعه للنيميريتور وبخليه عندي بيكون بوزيتيف باور. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.